بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. مساء النور الأخوات، مساء النور الأمهات، كي راكم غاية لاباس؟ طلعت عليكم أموني فيديو جديد ومقاطع جديد ان شاء الله باذن الله. غادي نشارككم في هذا الفيديو الاخوات شادرت شمادت وين رحت وين جيت. المهم قبل ما نبدا معكم الاخوات في هذا المقطع، حبيت نشكر كامل المتتبعات والاخوات اللي دخلوا عندي فيديو السابق واللي دخلوا عندي فيديو، دخلوا عندي في الفيديو تاع البارح، كيما وريتكم كيما جاب الموديل البيبان، كي بلاصيتهم، كي سيقت حاشاكم ونقيت. بارك الله فيكم. من بين الاخوات ام زكي، ام فرح، عائشة، نسيمة حمرون، بوجمعه سهيلة، تقوى توبه، تاقي قاسمي، اخت لارين، ام اسيا من الجلفه، ام ناريمان. اخت ام ناريمان قالت لي عندي شحال يا اموني وانا نحوس عليك، هاو كورا كتبارطاجي ليا خلا دار شرك، كورا كيصلتيني غير تما. نوجه لك تحية ام ناريمان، وصح صيفري عندك زمان ما بنتيش في التعليقات. المهم كامل الاخوات اللي قلت اسماواتهم واللي ما قلتش اسماواتهم باش ما نطولش على الاخوات، واللي ما قلتش اسماواتهم هنا في التسجيل راني رديت عليكم كامل في التعليقات. بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة الاخوات. المهم اخوات ندخل في الموضوع في هذا الفيديو. الاخوات شوفوا normalement كنت مصورت لكم ثلاثة تاع les vidéos، parce que شفتو كيما صورت لكم الفيديو اللي فات كيما الجار وسياقته ونقيتو وكاع وكانت الدنيا مرونة، موراها الغدوه من داك عاود ولا pour la troisième fois باش دار الباكيطات تاع البيبان. هادو الباكيطات يعني يجوا من برا ياك، تسمى عاود كاع تحرحيره اخرى بصح حاجة خفيفة. المهم عاود جا كتر خير حمادي خدم لي وسقم لي البيبان ودرت لها فطور رشته وكاع، صورت الاخوات كاع واش درت وين رحت وكاع، بصح مع الاسف صرا خطا تقني، يعني واحد ثلاثة تاع les vidéos شابين سيليميشن كنت غادي نبارطاجيهم معاكم، صرا خطا تقني ما كتبش ربي سوبريما الجمل بما حمل، parce que علاه كان عندي stockage في التليفون ياك. المهم قعدت نخرب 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 سوبريميت كلشي ودرت les applications كاع جربتهم باش نعاود نرد على المقاطع اللي تنحاو، ما كاش كيفاه. المهم بدون اطاله الاخوات في هذا الفيديو غادي نصور معاكم. رحت لختانه تاع ولد بنت لوستي، كنت مصوره قلت لكم الاخوات راني نقول نعاود كيما درت الكاطو، شاركتكم ال cadeau اللي شريتها لها، درت لها tenue لباس تقليدي تاع قبايل بالسروال مدور كاع زين شباب، صورته هنا في الصالون في هذه البلاصة هنايا كون جات كيما قالك تهدر تقول لكم، والكاطو كان هنا في الطابله. المهم بصحة الدومي وختان مبارك ان شاء الله، وام لوجين مبروك على وليدك. نكمل معاكم اخوات، ام لوجين مبروك على وليدك، وربي يشافيه وعقوبة فرحي بعرسه. صورت انا الغالب قلت لكم المقاطع تسيبريماو لي، كيما درت الفطور كيما درت الكاطو صورت ال cadeau صورت كلشي، تعرفوني ما ندس عليكم والو. اصلا هذه الحاجة داخله انا في خدمتي، هذه هي انا خدمتي بلا مزيتي، تعرفوني ما ندس عليكم والو، شو انا نبغي نوريكم. المهم اخوات بدون اطاله كما قلت لكم في هذا الفيديو غادي نبارطاجي بعض المقاطع كيما قهوينا كيما تعشينا بت عند بت لوستي ما شاء الله فوتنا غاية. تشوفوا المهم مقاطع اللي ما راحوليش وقعدوا في التليفون لصقتهم كاع شغل عقدتهم وغادي نبارطاجيهم معاكم. والفيديو اللي مورا هذا هبط لولادي يعيش عند لوستي عند بنت عم الحاج ولوستي تاني، خرجت تما في ال centre-ville وكاع درت لكم شوية جولة هكا في المحلات وكاع، تشوفوا تما la suite فيديو اللي مورا هذا ان شاء الله لا كتب ربي. ايا الاخوات خليكم فرجه ممتعة، وريكم شا لبست تاع ال gâteau وال cadeau الله غالب سيبريماو، تاع الفطور تاني سيبريماو. المهم وكي يسبغ لي البيبان الاخوات انا قريت كامل التعليقات تاعكم. ام فرح عائشة قالت لي اموني وعلاش ما سبقش البيبان؟ نقول لك حبيبتي البيبان ما ينسبوش حتى يتركبوا، parce que دوكا كي كانوا محطوطين على الحيط يجينو السباغ، دوكا كي ركبناهم وبصحتي ومراها ليكم هما معلقين في بلايصهم يصبغوا، والسباغ انا اللي يصبغ لي ما زعما ما يوسخ زعما، فهمتوني. المهم النجاره هي شوية غبنتني. ايا الاخوات ما نطولش عليكم ان شاء الله تكونوا فهمتوني. نقول لكم ونعاود بلي المقاطع هادو اللي غادي تشوفوهم في الفيديو غير اللي بقاو لي شغل سلكوا منعوا ما سوبريميتهمش منعوا. المهم معليش ولا غاضوني ولا غير غادي، parce que علاه داو من وقتي ويعني وسهرت باش سقمتهم وكاع، finalement بقفله. راح كلش. معليش معليش، كيما قال لك خيرها بغيرها ان شاء الله. مازالوا الافراح ومازال المناسبات، ون partager معكم الهدايا والكادويات وشادت وشامدت وكاع، وقلت لكم هذه داخله في خدمتي. ايا يتبع الاخوات يتبع، ما تنسونيش j'aime، اشتراك وتعليق شباب. اتهلاو ما نوصيكمش. ايا يتبع. وهنايا الاخوات جيت ن partager معاكم هذا هو القفطان الخفيف اللي لبسته. كنت معروضة قهوة وعشاء، راني معروضة قهوة وعشاء الختانه تعود لوستي ياك. هاوليك كنت partagé ته معاكم داك النهار تاني في العرس تاع ولد. في هذه السبته dorée جاي من فوق évasé ومن تحتها كلوش، يندار شغل كي robe de soirée voilà ياك. وغادي نرافقها الاخوات مع هذا ال sabot simple ومع هذا ال pochette في هاد les strass. وبما اني درت هذا حاشاكم هذا ال sabot ب les strass هكذا، pochette هكذا ب les strass argent، فضلت اني ما نديرش الدهبوبو ياك. الدهبوبو ما كاش اليوم. المهم غادي ندير يا مع هاد les boucles هنا راهم زويجه، تما هادي من زويجه وهادي من زويجه، كاين هادي وكاين هادي الاخوات، هادي الزويجة هاي ليك. ومع هاد السلسلة هادي plaqué في ال blanc اخوات، عشان اخوات plaqué في ال blanc ان شاء الله تكون واضحة. نبدلو شوية من باب التغيير، نغيرو هذا واش راح تلبس اموني. هنايا الاخوات وصلت عند بنت لوستي سقاوينا كما وريت لكم المرة اللي فاتت، كما وريت لكم سابقا. ودوكا حطت لنا العشاء، هذا هو الموني كتر خيرها. قبل عرسها ان شاء الله، العشاء تاع عرسها ان شاء الله. هيا يتبع الاخوات نتعشى. هذه الشوربة انا الماما هاي، هذه خالتي الزهرة البركة. هيا يتبع الاخوات يتبع. صباح الخير الاخوات، كي صبحتوا كي راكم غاية لاباس؟ نهاركم مبروك. راني نهز الدرج، شوفوا الحوش تحت، طلعت كاع فوق la terrasse عند في الدار تاع بنت لوستي ما شاء الله. شوفوا شوف هذا مش عارفه هذا واش نوع من الطيور، راني zoomيت لكم. شوف راهي 6:30 voilà. شوفوا انا دروكا حاليا راني في البرج وما كاين تاني الريحان، وها هيك بو عرفه، هيك بو عرفه. شحال نبغي هكا الصبح، تعرفوا واحد ريحه الخبز راهي تعبق. شوفوا شوفوا هنا، شوفوا السحاب، شوفوا راني zoomيت لكم. تعرفوا اموني تبغي هاد les vues هادو، المناظر هادو نبغيهم. شوف سمعوا صوت السردوك. المهم اخوات غادي نختم معكم هذا المنظر الجميل. يوم جديد وعلينا شهيد، كما فوتنا غاية قهوينا قصرنا تعشينا كما partagيت معاكم. اللي كتبها ربي كتر خيرهم، عقوبة وليداتكم، عقوبة الافراح ولادكم ونجاحات ولادكم وبناتكم، وال BEM وال cinquième وال bac ان شاء الله، و la soutenance كيبدا موسم الافراح ان شاء الله يا ربي. على كل حال انايا بت لهنايا عند بنت لوستي. ولواساتي وبناتهم وحماو ولواساتهم. المهم لوسناه قريب تاع 4 تاع الصباح باش رقدنا، تسمى قولوا غمضنا شوية وعاودنا نضنا. راجي دوكا المدير يديني، ايا يتبع الاخوات، يتبع مع فيديو اخر باذن الله. هذا وراه تشرق الشمس، شوف هذا وراه تشرق. هاي طحنا سوا مع منظر شروق الشمس. اللهم بك اصبحنا وبك امسينا وبك نحيا وبك نموت واليك نشور. ايا يتبع الاخوات يتبع.